سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العالم تركو نيشانال لي بيتا سالف كامي تخانو كل سلام أجزامير مسكن بوجني سلامية نسخاتكم ون باب زلهم هو سلامكم بزح تعرف كلالي بعد كل تسوية أنكم عدما ناو شانالي بسلام مزاقو نيرو معنتي فيديو نازخون كعاف فليزا بلو كافتي نايك المحز لصار حزن وقا ورقي فليزا بلو مالتيو أو سعودي أو دبي أو كويت أو قطر أو جوردان بحرين أميت معد تركو بوجي بناي وجي واقع ورق خندين نزمت لو معنتي مي 15 ويكعا قنبات 10 وانا كارات زبهال واقع حيزلكم مزيني هو خنديني هو بس يخلق أني سو نزلكم ريناس كعبيدي في الزامن تكتاتلو بآخر تعدم نشان عليه حدش تزخونكم سبسكرايب نبارا زخونكم كعا لايك شر ناقوركم نختبرتها تعني بتحت النايل لاو لايك شر نتقور لي كاو ربنا مسكم كيا سنة أنحيت سنة مكتب عيهوي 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 بني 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 أتعلم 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 هلا بلا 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 عملت ماجرتا هقفي حزي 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 وني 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 حغي وني حغي وني حغي وني حغي ولا كبرات حواتي تمليسنا تراخيمنا عنينا بمجمريا نريو بناي سعود عرب زركا واقع ورقي إياك نقرأكم أو سعود عرب تركا حواتي بمجمريا بعد 10 شومان تكاراتي نهري وانا كاراتي يك نقرأكم مالتيو أو سعود عرب 10 شومان تكارات بناي سعود عرب الريال نحنت جرام ورقي مالتيو 400 شومانتن ريال زي 10 شومان تكارات كوين هيدا ناي مسنية ناي دريبا زي كاتتا نايتها ورقي واقع بتشاية زنقركم زلهم مالتيو كاوك أدئلنا نريو بعد 21 كاراتي كخون 21 كارات نحنت جرام ورقي بناي سعود عرب ريال 447 ريال مالتيو زي قنت مساساري نسنيا دريبا أي كاتت مالتم نايتها ورقي واقع بتشاية زنقركم زلهم مالتيو أدئلنا نريو بعد 20 كاراتيو 20 كارات عن سعود عرب مالتيو بناي سعود عرب ريال نيحان تجرام ورقي 498 ريال بعد 20 كارات مالتيو كاو بعد 24 كارات نهري 24 كارات بناي سعود عرب أب سعود عرب مالتيو 541 ريال مالتيو 541 ريال ناي حنت جرام ورقي ناي منم نجار كيك هذا نسنيا دريبا مالتهم ناي جزا خرايلو تورق ديزاين جيرم ناي مسرح ناي فات ناي حد نجار كيك على ناي تورقي واقع بتشايز نجز نجركم زلهم مالتيو إننا 10 شومنت 21 24 كارات وانا زبهال كارات يوم قاو تحتي بزح اي خوينا وسعد عرب مالتي تمزقزو زياتم يوم سلازي كمزي مسل او سعد تركو حواتي مالتي بحطهم مسارت حزلكم مزيني هو كاوخعا او دبي زركبينا هنرئي او دبي بون وانا كارات هيك نقرأكم بعل 10 شومنت كارات او دبي مالتيو نحن تقرام ورقي ب398 درهم زي أول منم نجر زي كاتتا نايتا ورقي واقع بتشاي مالتيو كاو بعد 21 نهري 21 كارات على دبي مالتيو نحن جرام ورقي ب465 درهم 21 كارات 465 درهم كاو 22 نهري 22 كارات نحنت جرام ورقي 486 درهم زيز نقرأكم زلو من معينات أي كاتت نيتها ورقي واقعية مالتم مسنية دريبة حر نقرأ له نسو مسو أيكورا نسو أو لعلي يمزوز خلو مالتي زي نيت ورق بتشع يمزوز ووافت ناي بعتم درجات مالتيو كاوخ حني 24 نهري 24 كارات زي مالت 100% ري ورقي مالتيو نيزي واقع دما بناي دبي درهم
ب530 درهم مالتيو ال دبي زلو واقع ورقي كم زي مثل كاو سعودة ودبي زلو نشتن قناش زلو يمثل قاتلنا نريخ عني أب كواتار زلو أيو كواتار كرتا أب كواتار زلو خم حواتي زيقول وانا كاراتي كنقرأكم بعسر شومانتا كارات كنجمرينا 18 كارات أب كواتار زلو واقع مالتيو أب كواتار مالتيو بعد 21 كارات ني حنت جرام ورقي 463 ني كواتار ريال 22 كارات 485 ني كواتار ريال 4 كارات 527 ني كواتار ريال مالتيو ني كواتار ريالنا ني دبي درهم تمساسال እዩ بزرلي معدغا ني سعود عرب نيشتن قنسبله كاو اكويت زلو واقعنا هري كويت بعل 21 كارات 38.5 سنتيم درهم 22 كارات 41 درهم ناي كويت درهم يا تفضلوا ياكم نحنتي ببلاك ماركت على 600 قرش يا مالتيو كاو 4 كارات دمو 45 درهم زي اكويت زلو واقعيو እና ኣብ ውጭ ዓዲ ማለት እዩ ከ10 ሸሞንተ እስካብ 4 ካራት ዘሎ እዮም ወርቂ ዘውፅቱ ዋና ካራት እዚ ድማ ከምዚ መስል ዋግኡ ትዝነገርኩም ሕድሕድ ሃገራት ናይታ ወርቂ ጥረ ገንዘብ ብቻ እዩ ከምቲ ዘልኩሁም ናይ ደሪባ ናይ ሓደ ነገራት እዚ ናይ ገዛ ኸራይ ድዩ ናይ ሰራሕተኛ ድዩ ናይ ቫስ ድዩ አየካተት ንሱ ደግሞ ያው ተደራለርኩም ትገዝዎ ትኸለይኩም ስለዚ ብሕተኹም መሰረት ከምዚ መስል ዋጋ ወርቂ ስዑድን ዱባይን ኩዌትን ኳታርን ዘሎ ካብዚ ወፃኢ ሒዘልኩም ክመጽእ ትደልዩ እንድሕር ሃልዩ ኣብ ኮሜንት ጻሓፉለይ ናይ ሎም ዓንቲ ዋጋ ወርቂ ከምዚኣ ትመስል ነይራ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እያ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ጋር ድማ ከይትርስዑ ሰሰናዩ ብጣዕሚ ንፈትወኩም ባይ ባይ أنا والحيلو أتقن جناي بس عنينو